في هذا الفيديو كان ممكن نكملوه بلا ما ناكل حتى حاجة. اليوم التحدي كان واضح، غادي ناكل غير اللي صيدت من البحر. مع مرور الوقت البحر بدا كيعمر والامور ما بقاش سهله، حتى وصلت واحد اللحظة اللي كلشي تبدل فيها. السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. في هذا الصباح هذا حنا دابا كاينين في البحر، وبطبيعة الحال الا جينا للبحر راه غادي نصيدوا. جينا باش نديروا واحد التحدي ان شاء الله. التحدي هذا غادي نجربوا فيه ثلاثة ديال الطرق ديال الصيد. اول وحده غادي نصيدوا بالصناره، ثاني حاجة غادي نصيدوا ال retard، وثالث حاجة غادي نصيدوا فواكه البحر. الحصيلة اللي غادي نشدوا في الاخر هي باش غادي نتغداو. خليكم معنا حتى الاخر ديال الفيديو، وما تنساوش ديروا واحد like لهذا الفيديو هذا وبارطاجيه مع اصحابك، ويلا معنا نشوفوا واش غادي نديروا شي حاجة ولا ما غنديروا والو. وقبل ما ننسى، وبطبيعة الحال وهذا الشيء هذا ما كاينش الميريكان. اول حاجة ان شاء الله هو غادي نبيكيو هاد القصبة هادي وغادي نخليوها تصيد. هادي هي الطعمه اللي غادي نستعمل ان شاء الله، الكالامار. ها هو، بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. شوفوا نقدو هنايا. بعد ما لوصينا الطعمه الاولى وخليناها تصيد، دابا غادي نمشيو ونقادو الطعمه الثانية اللي هي الطعمه ديال الاخطبوط ديال الروطان ان شاء الله، وغادي نمشيو نصيدو بها في شي بلاصة هنا نخليوها، عاد غادي نمشيو نصيدو فواكه البحر. هي التقنية الثانية غادي نصيدو بها الروطان. كنحتاجو واحد الخيط يكون طويل بحال هكا، واحد النص ديال العصا صغير، كنديرو فيه ثلاث صنارات كنزيروهم كما كتشوفوا، وكنديرو السرديل هنايا وتنزيروه بهذا اللاستيك هذا. اللاستيك هو اللي تيزير هذاك السرديل. من بعد كنديرو واحد الثقاله وتنلوحوها للفندق تتصيد داك الساعات. ها انتم هي دابا نديرو لها هنايا واحد الثقاله باش تهود مع الفندق. انتم شوفوا على الصباح كي داير، اللهم بارك، الشميسه راه طلعات. كتبان هاد البلاصة هادي مزيانه. بسم الله. القصبة ديالنا هي هنايا، كاين هاد الجهة هادي كنصيدو الروطار. التحدي ديالنا باقي مستمر. من بعد ما خلينا القصبة ديالنا مصيده وحطينا الطعمه ديال الروطال، دابا غادي نقلب على فواكه البحر، حيتاش الا ما شديناش الحوت ولا ما شديناش الروطال بطبيعة الحال خصنا نشدو فواكه البحر، يعني كيكونوا هما ساهلين تقريبا. البحر دابا راه راجع، باش الا ما شدينا والو لقاو بعدا ما ناكلو بطبيعة الحال. تعطلت واحد شوية في الصباح ما جيتش بكري، ولكن ماشي مشكل. ها انتم عرفتوا واحد الحاجة، هاد فواكه البحر هادو والله ما تجمعهم بالله. شوف شحال شوية كما كتشوفوا معايا، هو شوية جوج بوزروقات، شوف كي وليت عليهم. البحر كيرش، ولكن شوف التحدي خصو يكمل خصو يكمل. جيتي بكري غادي تستافد، ما جيتيش بكري غادي يوقع لك بحال هكا يعمر البحر وما غتلقى والو. هذا هو الجغلال ديال البحر، حتى هو راه يجبد فيه واحد الكمية ان شاء الله. اللهم بارك، واحد الشغاله قداش، الله الله الله. كما كتشوفوا دابا الحصيلة ديالنا هي هذه، باقي مازال كنجمعوا فيها. البحر شوية بدا كيعمر، ما خلاناش حيتاش تعطلنا كما قلت لكم الصباح. كاين واحد شي شوارج ليها، الله يكون ما باقي ما دخلش عليهم. ها انتم الخوت، هما نضاضروا التيو، غادي نعوموا دابا هنايا. هذه هي الحصيلة من بعد ما هبطت. الربيع، قوة الربيع، راه كاين بزاف ديال القصب هنا ولكن والو. انتم الخوت من بعد ما صيدنا وبدلنا علينا الحوايج الفازقين، دابا جات وقت الحصيلة. القصبة ما شديت بها والو، كاع الناس اللي كانوا معايا في هاد البلاصة تقريبا ما كاين والو، حيتاش كلشي اليوم هنايا مستهدف سمك الكوربين. ولكن كاينه واحد المفاجاة اللي هي هادي، اللهم بارك. ها هو كنت باغي نصورو ولكن ديشارجات ليا الكاميرا وال batterie كان عندي في الفوق هنايا وانا كاين لتحت، ما قدرتش باش نصور لكم هاد الاخطبوط هذا. وهاد الحصيلة هادي غادي نديروا بهم واحد الاكله ان شاء الله اللي غادي تكون واعرة. يعني التحدي ديالنا 50% نجح و50% اللي باقية ان شاء الله هي ديال الطياب، وهذا الشيء هذا ما كاينش الميريكان. دابا غندير واحد البراد ديال ان شاء الله، وغادي نفطر هو الاول، عاد غادي نمشي نقاد الحصيلة وغادي نطيبها. ها هو البراد، قرعه ديال الماء، ها هو اتاي جبت معايا هنايا، اللويزه ضروري من اللويزه باش نهبطوا شوية الاعصاب، فهمتوني؟ اذا ما كايناش الحصيلة كنت معول نشد سمك الكوربين، ولكن ما كاين والو. الناس راه باقيين لونسين هنايا هاد الجهة هادي. انا صافي التحدي ديالي 50% نجح. دابا نجي نعمر واحد براد ديال اتاي باش نفطر، وداك الساعة نمشي نقاد الحصيلة باش نقاد واحد الغديوه تكون ملكية. هذا هو الفطور ديالنا كنقادوهم. عرفتي كيكون فيه واحد المذاق الله الله، مع كتكون طالع من البحر كيكون فيك واحد الجوع. ها هي العسيله، فطور صباحي يا سلام ديال البيض. براد ديالها هو كيطيب هنايا. غادي نستمتعوا بهذا المنظر هذا الجميل، وغادي نفطروا من بعد وغادي نطيبوا لكم الغديوه ديالنا. يا سلام على ريحه. وكما كيقولوا صحراوه، اتايك زين وباين من تقلابو، يشربوا الديب والثعلبو. وهاد الجلسة هادي ما كايناش في الميريكان. على كويس على الفطور ديالنا. بالرجوله احسن حاجة ديروها هو تخلطوا البيض المسلوق مع زيت العود والعسل. عرفتوا واحد المذاق كيداير، ما عرفت واش حيتاش كاين في البحر داكشي علاش المذاق ديالو واعر ولا هو واعر. اي حاجة كليتيها في البحر كيكون فيها واحد المذاق ما كاينش في الميريكان. ها انتم هذه هي الحصيلة ديالنا، كاين عندنا الروطه وكاين عندنا فواكه البحر هما هنايا. غادي نقادوهم مزيان وغادي نقيوهم. صراحة باقي ما عرفتش شنو غادي ندير بهم، ولكن عندي واحد الفكرة كنتمنى تعجبكم، وفكره سهلة بطبيعة الحال. المهم ارى بالرع. فيها الجغلال وفيها بوزروك. ان شاء الله غادي نمشيو دابا نطيبوهم. الا كان شي عزيز كبير بحال هذا من الاحسن تدكوه بشي حجره باش يطيب دغيا. الا شي الا كنتي غتسلقو ولا كنتي غطيبو في الطاجين دكو شوية بشي حجره باش يلاه يطيب لك دغيا. وكيف ما قلت لكم 50% ديال التحدي نجحات وبقات 50% اللي هي الطياب. ها انتم كما كتشوفوا هذا هو ازايز، راه خديت غير الرجلين ديالو بارك عليا، وهما فواكه البحر وهي الطنجيه. غادي نطيبهم وسط الطنجيه ومن بعد غادي ندير بهم واحد الشلاضه اللي غادي تكون شلاضه ديال فواكه البحر، وخليكم حتى الاخر باش تشوفوا هاد الشلاضه هادي كيفاش طلعت. هانتوما دابا راه كطيب الطنجيه ديالنا، ها هي. شاطوا لي هادو الطريقة اللي غادي ندير ليهم، غادي نحطهم غير في هاد البلاصة هادي هنايا، نحطهم غير بحال هكا. الطنجيه ديالنا راه طابت كما كتشوفوا معنا، ها هو بوزروك راه تحل، الجغلال حتى هو راه طاب تقريبا، وازايزه هو كما كيبان لكم ها هو تقريبا حتى هو راه طاب. غادي نشدو هاد الفواكه البحر وغادي نقادوهم مع الشلاضه هادي اللي كاينه هنايا، وراه باين المذاق ديالها كيفاش غادي يكون. كاينه الثومه، مطيشه والبصله والقزبور، وهاد البواطه ديال الطون حتى هي كاينه. بلا ما نقول لكم، شوف فواكه البحر مع هاد الشلاضه هادي واحد المذاق spécial، واللي فايت جربها هو اللي غادي يعرف. بسم الله. اما فواكه البحر راه طابو، ها هو الاخطبوط حتى هو. غادي نحيدوهم دابا من هاد الصدفات ديالهم وغادي نديروهم في الشاطئ ان شاء الله. كنجيبوا الموس بحال هكا وكنديروا لها الطريقة هادي، ها انتم شفتوها، يخرج كامل تقريبا. ها هو هذه هي الكرش ديالو، كنحيدوها ليه بطبيعة الحال، ما كنخليوهاش. نحيدو ليه الكرش ديالو كاملة، كنحيدو ليه هذا الظفر ديالو. قاينا هاد الفاكهة هادي البحرية كما كتشوفوا. هانتوما الاخوان غيتسمحوا لي على هاد ال présentation هادي اللي غادي نوري لكم دابا. هانتوما هادي هي شلاضه، وهادي هما دوك فواكه البحر اللي جمعنا. ها هو الاخطبوط قطعناه، ها هو بوزروك، وها هو الجغلال ولا تركنس ديال البحر. كاين هاد الشلاضه هادي، كاين شوية ديال الزيت، شوية ديال الزيت بقات لينا في الفطور، غادي نخلطوا بها هاد الخير هذا. وعندنا الطون. دابا غنخلطوا هاد المكونات كاملين في هاد البلاصة هادي. الله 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 الله، عرفت هو المذاق غادي يكون هنايا ولا؟ اقسم بالله العظيم الا هاد الشلاضه هادي غتخلص عليها واحد 700 درهم ولا 800 درهم. يا سلام. وبما انني ما شديتش الحوت اليوم، غادي ندير الطون، الزيت ديال الطون مع هاد الشلاضه هادي. زعما راني شديت سمكة التونه العنيده. يا سلام. هذا هو الشكل النهائي ديال الشلاضه ديالنا، شلاضه ما كايناش في الميريكان. ودابا نقدروا نقولوا بان نجحنا في التحدي وغادي ندوزو لمرحلة التذوق. باين غادي يكون واعر بطبيعة الحال، حيتاش اي حاجة جاية من البحر وكليتيها في البحر راهي تكون واعرة. خوتا يا سلام. بسم الله بسم الله، هي بالصحة والراحة. بسم الله. واو واو واو، عرفت المذاق ديال فواكه البحر مع البصله والثومه والقزبور واعر ديال بصح. داك الزيت ديال الطون ما بايناش بزاف، ولكن عاتية واحد المذاق. يا سلام. الله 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 الله. خصها واحد الحاجة اللي خصها صراحة هو الخل. ماشي هيتكم الخوت، ولكن راه المذاق ديالها واعر، وانتم يعني راه ساهل، اي واحد فيكم يقدر يجي للبحر ويقدر يدير بحالي بطبيعة الحال. وبالتالي غادي نكونوا نجحنا في التحدي، والفيديو ديالنا غادي يسالي هنايا. وما تنساش تهبط دابا لتحت وتخلي شي commentaire زوين وتبارطاجي الفيديو مع صحابك، وديما في الاخر الله يسخر. تهلاو.